السلام عليكم اخواني اخواتي. معذره اولا علاش ان الفيديو تمسح لي من اليوتيوب، على اعتبار ان الفيديو اللي درت ديال هذوك القصيرين يعني تيتعنفوا داك الشيء ما قبلاتوش يوتيوب، مسحوا لي هذا الفيديو، وبالتالي سوف اعيد هذا الموضوع هو يخص هذاك الفيديو اللي شفنا ديال تعنيف القاصرين باحد مراكز الإيواء هنا بإسبانيا. هذه المراكز في غالبيتها للأسف الشديد في غالبيتها كاين إشكالات قبل ما نطلبوا تحقيق حول الشرطة والتعنيف ديالها، خصنا نعرفوا كذلك نطلبوا كذلك تحقيق في فتح تحقيق في المراكز كذلك. واش عندها مؤهلات بشريه، واش كاينه امكانيات بشريه، واش كاينه امكانيات ماليه، واش كاينه يعني الاماكن والمكان المخصص للقاصرين، هل هو مؤهل ولا هو مكان لاشياء اخرى غير الايواء القاصر. وبالتالي هنا مجموعه اسئله غتطرح. انا ما كنتش باغي نطرح هذا الموضوع، ما كنتش باغي ندخل فيه، ما كنتش باغي نناقش فيه، ما كنت باغي ندير فيه حتى شي حاجه، على اعتبار ان تقهمت بالانتقادات، تقهمت بانني في واحد اللحظه تقول معامن، لان في اللحظات اللي تقول على الاقل بعض المربيين المغاربه اللي هما ولاد الجلده ديالك، ولاد هذا يكونوا سند ليك تجبرهم، وهذا جاي عادي جدا، لانهم ناس في غالبيتهم ناس اللي ما عندهمش شكوين للاسف الشديد، ما عمرهم خدموا، ما عمرهم ما هذا. وبالتالي انا اطلب هنا تحقيق من السلطات الرسميه الاسبانيه انها تفتح تحقيق في هؤلاء المربيين، سواء كانوا اسبان او مغاربه، على التوالي. انهم هل لهم اولا دبلوم، يعني التخصص ديالو متخصصين في القاصرين، عندهم شي تجربه، هل هناك يعني اشياء اللي ممكن، مش انا نجيب واحد كان جزار جيبو خدموه، جيب واحد ما عرف شنو كان تيدير جيبو خدموه. وبالتالي هنا لا نشجع ولا يمكننا ان ننجح مشروع اللي هو انساني، مشروع اللي هو ديال القاصرين، مشروع اللي هو تخلق من اجل ادماج واندماج هؤلاء القاصرين. وبالتالي الان نتيجه نراها في الشارع، نرى ان الاغلبيه ديال القاصرين للاسف الشديد ملوحين في الزنقه. اغلبيه ديال القاصرين او ملي تيبلغوا 18 سنه، وغنجي نفسر في هذا الامر هذا، راهما في الشارع، وهذا يتحمله المركز اللي دار الايواء. خاصه المراكز على الاقل تيكون معك قاصر اللي دوز 2 أو 3 سنوات او سنه، وبالتالي لا تؤهله. وهنا سؤال يجب ان يطرح على السلطات الاسبانيه: اذا كانت هذه يعني المشاريع التي تمول بمبالغ كبيره جدا، والهدف ديالها هو ادماج هؤلاء القاصرين، نجدوا القاصرين بعد ما يكمل 18 سنه من بعد نهار واحد تجبروا في الشارع. والغريب في الامر في مراكز التي تدعي الانسانيه وحقوق الاطفال. هنا عندي محاور. هنا اولا البروتوكول اللي هو معروف، البروتوكول اللي خصو يعرفوا الجميع ديال المربين والمربيات. وللاسف هنا غندوزو على البيرفيل ديال ليدوكادوريس. مؤخرا انا ما تنهضرش على المربيين السابقين باش كلهم تبارك الله عليهم، كاين المغاربه اللي هما في المستوى، مغاربه اللي هو يعني ماشي في المستوى، انما في المستوى الهائل، واشتغلت معهم ويعرفونني واعرفهم. وكذلك في يعني في اسبانيا كلها كاين مربين في المستوى، هادو لا اتحدث عليهم، انا اتحدث عن البيرفيل الذي لم يعمل في هذا المجال. اولا ما عنده تخصص، ما لا علاقه له بالموضوع اصلا. الى ناقشيه في الموضوع قلت لهم سؤال: شنو هو القاصر؟ لن يجيبك للاسف الشديد. شنو هو القاصر؟ شنو هو مراكز الايواء؟ شنو؟ وبالتالي تيجيبوهم باش يتعلموا في القاصرين ديالنا، تيجيبوهم باش ينزلوا الخبط ديالهم والكره ديالهم في هؤلاء المغاربه. وهنا كانت عندي انتقادات كثيره جدا في هذا الموضوع، وكان اللي ما عجبوش الحال. وبطبيعه الحال انا عندما انتقد لا انتقد الشخص، انا عندما انتقد المنظومه ككل، على اعتبار ان المنظومه هي التي تفرز لنا مثل هذا. لو كانت المنظومه اللي هي صارمه ما يتفرزوش لنا مربيين دون المستوى، سواء من الجانب الاسباني او الجانب المغربي. هناك كذلك بعض الاسبانيين اللي هو داخل باش يخدم في مراكز، وهذا الشيء عندما يحتاجونني في بعض الشهادات سوف اكون مستعدا لتقديمها
في الاطار ديالها ان شاء الله بحول الله، لانني لم اريد ان ادخل في هذا الموضوع لانه هو موضوع كبير جدا، وواحد الموضوع اللي هو مشربك بزاف. وبالتالي الاسبان اغلبيه المربيين الاسبانيين ما عارفين فين خدامين. تصوروا خدام مع قاصر وتقول له مورو ديال الميردا، خدام مع قاصر وتقول له علاش جيتي خصك تبقى في البايز ديالك. هادو الفاظ اصلا اللي تيبان لك كمتخصص انك هاد الناس هادو لا علاقه لهم بالموضوع. علاش تنعطي هاد التاثير؟ تنعطيها التاثير لانه من حقي اولا يعني خدمت سنوات وسنوات مربي وسيط ومدير مدير مركز ايواء القاصرين، وبالتالي يعني تدرجت لسنوات عده، تدرجت وماشي في يعني في فونداسيون وحده، تدرجت في مؤسسات كثيره جدا، وعرفت الخبايا وعرفت الفينومين كيفاش خدام، وعارف السيستم كيفاش خدام. وبالتالي انا تنهضر كخبير، اتحدث كمولم، اتحدث كبروفيسيونال، اتحدث كمربي، اتحدث كمدير سابق لمركز ايواء القاصرين. وبالتالي اعرف لن يعني ماشي انا تنشد الكره وتنسيبها. بمعنى اخر ما يمكنلكش نحله تعطينا كيلو د العسل. هاد المربيين يجب ان يمشيو ويديروا تكوين على الاقل، ولا هو مهتم بهذا الموضوع هذا خصو يكون قلبا وقالبا، بمعنى قلب وفكر، ماشي عي الاخر ديال الشهر. كاين الاغلبيه ديال المربيين اللي هو عي حتى الاخر ديال الشهر. المربي ما خصوش يكون كذاب. المربي مني يقول قاصر ان كملت 18 عام هو خصو يخوي تما، لان كاين صعوبه باش يكمل 18 عام تخوي القاصر من داخل المركز وداك الشيء. بمعنى خص ليكيب تكنيك تعطي هاد الكره المربي، والمربي تيولي هو الواجهه باش يكذب على القاصر ونقول له انا غنجبر لك واحد المركز ولا هذا وغنديك البرقي ولا غنديك، هو كذب عليه. وفي الاخر حطه في واحد المدينه معينه مثلا وقطع التليفون وزاد وخلاه، وحتى تجبر الطفل اللي دار 18 عام ونهار في الشارع. الاخطر من ذلك هنا تيولي مربي كذاب، والكذاب لا يمكن ان يشتغل في هذا الموضوع وفي هذا الامر. ثانيا البروتوكول اللي شفنا ديال هؤلاء القاصرين اللي تعنفوا، هذه مسؤوليه المركز وليست مسؤوليه الشرطه، على اعتبار ان المركز او المدير او المسؤول عندما اتصل بالشرطه شوف السيناريو اللي عطاهم، شوف السيناريو هذا، لا هذا كيف ما كان السيناريو لا يحق للشرطه ان تتعامل بهذا ولكن شوف السيناريو. وبالتالي هو مركز انا بالنسبه لي فاشل. علاش فاشل؟ لان الاتصال بالشرطه او الدرك لا يتم الا بعد ان تكون المسألة صعيبة، صافي ولات صعيبة جدا وتشكل خطر سواء على الإدارة أو الأطفال أو ليكيب وهذاك الشيء. أما هذا داخل في الإطار العمل المربي، هذا داخل في إطار ديال المربي، بمعنى آخر خصو يحل المشاكل. وبالتالي البروتوكول واضح، ما بقاوش 1+1=2، البروتوكول واضح. فين ما مشينا لشي سونتر خصنا نجمعوا هذوك القاصرين نمشيو لواحد المكان امن، وغنبقاو 2 قاصرين ولا 3 اللي هما خالق المشكل. وبالتالي يتدخل المربي الاخر، خاصه اننا نعرف في غالبيه المراكز كاين 3 المربيين، وبالتالي المربي تيبقى مع القاصرين اللي هما فهذا من اجل تامينهم، والاخرين يضبطون الامر وخصهم يخلقوا معهم سواء لا ميدياسيون، يخلقوا معهم سواء يعني الجميع. هذا ملي تيتبنى سابقا، ما تيتبناش دابا حتى تتوقع لاكسيون. هاد اشنو وقع؟ لا، حيت من عندما لا يوجد الاب والام داخل المركز. وهنا غنفسر الاب شكون هو الذي يعني تحترم، سواء يكون مربي او مدير، خاص القاصر يحترمه. وهذه طاقه الهيه ربانيه تتعطى، وكذلك هي تجربه خاصها تتعطى داخل المركز، بمعنى فرض السيطره وفرض شخصيه المربي. فرض شخصيه المربي على القاصر، هو تيحترمك واخا انت قاعد تخرج شي هضره ماشي هذيك، هو ما تيجاوبكش على اعتبار الاب ديالو او الام ديالو. هنا ما كاينش هذا المراكز. هنا اغلبيه المربين في غالبيه تتسنى الشهر، تتسنى الاخر الشهر، وبالتالي ملي تتخلص في شهر 5 ولا 6 ولا هذا تيتسنى الشهر الجاي، تيتسنى البارو، تيتسنى السيكوريتات سوسيال ديالو. هذا هو ولكن واش يشوف بان راه عنده مسؤوليه تاريخيه وانسانيه مع هؤلاء القاصرين؟ لا. واش يشوف بان هؤلاء القاصرين اللي تشد ولا وقع له شي كارثه راه هو المسؤول حيت داز عنده وما نبهوش؟ لا. غالبيه القاصرين للاسف الشديد ملي تيكملوا 18 عام، وهذه معروفه، والله مساكن ما عارفين يمشيو للبلديه، والله ما عارفين يشدوا السيتا، والله ما عارفين يمشيو يتقداو السوبر مارشي. بمعنى ما كاينش واحد السيستم خاضع لقوانين اللي احنا خدمنا فيها مده طويله جدا، بمعنى واحد البروغرام ديال
ديال الانترادا والبروغرام اخر ديال الصاليدا. خصنا ما كاينش للاسف الشديد، ما كاينش هذا المستوى. بمعنى هذا الشيء راه ولا يدير في المغرب، في مراكز ايواء اللي هي في المغرب، ولا تدير الاستعدادات للخروج، يعني بريباراسيون صاليدا، بريباراسيون سورتي. يعني هذا الطفل هذا غيكمل 18 عام فين غيمشي؟ ما كايناش كاين نقاش ديال الخبز ويعطيه يفطر وياكل والليمبيزا. هذا الشيء اللي كاين، ما كاين حتى شي. وبالتالي نطالب فتح تحقيق في هذه المراكز على المستوى الوطني، باش ما يجيش في الاخر يوقع شي المغاربه راه داروا. هاد المغاربه شكون هو التاريخ ديالو؟ خصنا نعرفوا. لا دار شي مشكل اي واحد من المهاجرين خصنا ندخلوا للسيستم نعرفوه شمن مركز داز. الا كان داز بشي مركز خصنا نتابعوا هذاك المركز. عطينا خويا الفيش الرابور ديالو، مني اعطيني الرابور ديالو، شنو اشتغلتي معاه في الادمه، شنو درتي له الفورماسيون، واش عدلتي له الوراق، واش علاش ما عدلتيلوش الوراق. هذو مجموعه اسئله خصها تطرح على هذا. احنا مشروع داز قاصر داز. هنا السؤال الثاني الذي اطرحه كذلك من بعد ما دزت على المربيين بسرعه، وهذا نقاش اخر، وغنرجع له لان خص التكوين، وبلا تكوين ما يمكنش يشتغلوا. هنا نرجع المراكز لايواء ديال الاسبان. المراكز الايواء الاسبان لا علاقه لهم بمراكز ايواء المهاجرين. وهنا اطرح سؤال، واش هاد القاصرين هما مينوريس اللي هما اكسترا والاخرى مينوريس؟ هذا اذا هنا ما تنحترموش لا حقوق الانسان ولا ما تنحترموش هذا، تنعتبروا ان المهاجرين ارقام ونعتبرهم ماشي بشر. وبالتالي خص نقاش في غياب جمعيات حقوقيه ما يمكنش. وهذا هو المشكل، في غياب جمعيات حقوقيه اللي تساند المواقف ما كاينش. وبالتالي ننتظر مزيد من الاشياء، ننتظر اشياء سلبيه سوف تفرز في اطار عدم اندماج والادماج. بمعنى اخر، حتى حنا كمهاجرين خصنا اضاءه، خصنا ننتقدوا نفوسنا في الاشياء التي نقوم بها، وخاصه اللي هما عندهم مسؤوليه الان، اللي هو مربي اللي تعتبر راسو مربي، خصو يجلس مع راسو ويقول انا واش ندير خدمتي مزيان مع هذا القاصر، لان سوف تنتحاسب معاه امام الله. تنجبروا الغالبيه ديال المربيين علاقته يفطروا ويوكلوا. فاذا انت ماشي مربي، ملي تمشي لدواركم نقول له ما انا كنت حساس، ما تكذبش. ملي تمشي لدواركم نقول له ما انا كنت حساس في واحد المركز. حيت فرق بين المربي ما يمكنش تخرج على فمك هذه الكلمه هذه، ما لست مربي. نو ماشي ايدوكادور اصاحبي. ليدوكادور راه عنده خصوصيات، راه غتبهدلو الكلمات ليدوكادور تبهدلت. وبالتالي انا احمل المسؤوليه للمراكز قبل ما نحمل الشرطه، قبل ما نحمل الدار، قبل ما نحمل نشد الكره ونسيب. لا واش قاموا بالدور ديالهم هاد المراكز؟ واش هاد العنف اللي كاين داخل المراكز شنو هو الاسباب ديالو؟ واش كاين برنامج ترفيهي؟ واش كاين برنامج ديال السينما؟ واش كاين الرياضه؟ واش هاد الدراري باش يخرجوا الطاقه ديالهم ويخرجوا؟ كاين ابداع، خص يكون ابداع داخل المراكز، خص ابداع. راه القاسم مسكين ما عارفش حتى الوراق ديالو تيشدو. اغلبيه المراكز تيشد الوراق عارفاها، الطرابه دور سوسيال والطرابه دور هي اللي عارفه، او المدير صافي هو اللي عارف الدوسي ديال الدري. وراه الدري شريك في الاوراق ديالو، الدري شريك. انت تتهدو بالوراق ديالو، تصور باش يتعاضد، تقول له والله ما تشد الوراق، وهذا خطا. الوراق ما تعطيهمش انت، الوراق تعطيهم وزاره الداخليه والحكومه الاسبانيه هي اللي تعطي الوراق، ماشي المراكز. وبالتالي ما يمكنلكش تهدو بواحد الورقه اللي ماشي قانونيه انت في يدك. انت خصك تربيه، انت خصك تدمجو، انت خصك تعطيه، خصك تاهلو، خصو يمشي للسوبر مارشي ويعرف بان السوبر مارشي غيمشي ويشري، خصو يتفاوض، خصو يمشي للسراخيريه، خصو يمشي للسيتا، خصو يمشي يدير فورماسيون، هادو كلهم على عاتق المراكز. وبالتالي لا يمكننا. راه شوف النقاش كبير. انا الذي اتاسف اليه هو هذه الصور، وماشي المره الاولى. راه كانت اللي تم قتل ذلك القاصر في احد المراكز. الان تنشوف هذه الصور وهي صور راه عاديه. راه المراكز الا درنا بحث وداك الشيء راه غنلقاو هذا الشيء هذا، يعني كاين. وبهذا بالتوثيقات وداك الشيء راه كاين امور كاينه. وبالتالي الان خص واحد حركه تصحيحيه، حركه اللي هي احنا نعيش في اسبانيا، وبالتالي احنا نريد الخير لهذا البلد، نريد ان ننتج اطفال قاصرين اللي هما غيكونوا شباب المستقبل، اللي يكونوا مندمجين مزيان، تكون عندهم سلوكيات اللي هي مزيانه، ماشي سلوكيات شاده. ومن يشوفوا شي سلوك شاد راه هو سرق. اذا لا سرق لان كان في مركز وخرجوه بالاوراق. راه خرجوا. انا ما غنبررلوش ان السرقه، ولكن الان خصنا نشوفوا السطوريه ديالو،
اسطوريه ديالو في داخل المراكز. وبالتالي اولا اطالب من الحكومه الاسبانيه انها تعيد النظر وتفتح التحقيق في المربيين. اولا هل عندهم المستوى الحقيقي باش يكون مربي؟ هذا سؤال يبقى مطروحا قبل ما ندوزو. هل المركز يستوفي الشروط ديالو؟ هل يستوفي الشروط؟ كاين شروط معينه موضوعاتيه خصها تكون داخل المراكز، لا ما يمكنش. وبالتالي كيفاش غننتجوا واحد الاطفال اللي هما مستقبل البلد؟ كيفاش غننتجوهم؟ انا تبقى قلبي تيحرقني على اسبانيا. علاش؟ لان يعني خاسره الفلوس ولكن النتائج ضعيفه جدا. وبالتالي اتمنى صديقا هاد الصور ما بقاوش نشوفوهم، وباش ما نبقاوش نشوفوا خاص من الحقوقيين سواء المغاربه المهاجرين او حتى الاسبانيين. هما بالفعل كاين هناك اسبانيين اللي فيهم ديفونسور بويبلو، اللي فيهم مجموعه ناس الحقوقيين والجمعويين اللي خصهم يتحركوا في هذا الاطار. في انتظار ذلك أتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.